في ذكرى صبرة وشاتيلا، البداية التي لا تنتهي. ما بعد الحرب وبعيدا عن أي شيء آخر، ما زالت الحرب قائمة. فما بعد الحرب تجزأت حروفك ما بين الخوف والشجاعة، وتوزعت أنظارك ما بين الرهبة والتردد، وجاءت إليك نزعة من وسط جريح لا يعرف سوى الدماء لونا لجراحه. بت نصفا بشري، نصفا آدمي، ونصفا آخر وهمي، لا ينتظر سوى قنديل أمنيات يعمر ما قد هدم، يعيد من مات، ويحيي العين التي ماتت وهي تنتظر عودة لم يكتب لها عودة. ما بعد الحرب تبدأ الحرب بكل حب وصوت، تبدأ بالدمعة التي أشبعت عيون أم الشهيد والجريح، عند العتبات التي لن تركض عليها طفلته لتلاقيه، عند الشجرة التي جلسا عليها أصدقاء درب، عند شاطئ حضن براءة وموت، عند أرجوحة أحلام أضاعتها طيارات القصف. ما بعد الحرب تزداد الآلام والأوجاع، فالقبلة الأولى هي الأخيرة، والحب الأول هو الأوحد والأخير، والأخ البكر هو الشهيد، والأم السند هي الشهيدة، والأب الأشيب هو الجريح، والحلم الطفل والضحية والقشة التي قسمت ظهر الحياة لأم وأب انتظر النطفة فالعلقة فالروح فالجنين فالجسد، الجسد الهامد يا سيدي تحت الرماد، الجسد الممزق. وبعد الحرب لا ذكريات ولا ماض في صور، قد أحرقت جميعها وبلا أثر يدلنا عليها سوى ذاكرة ربما نفذت من ثقوبها بعض المشاكسات. لا طعم للقهوة، لا رائحة لشال الحرير، لا لون لعيونهم، كل شيء يذكر الموت. ما بعد الحرب موت من نوع آخر، لا يوجد فيه دماء. ما بعد الحرب موت من نوع آخر، لا يوجد فيه دماء ولا ضمادات طبية، إنه موت سريري للحياة الفاقدة من كانوا حقا معنى الحياة، ضمادات قلبية لا موعد لفكها أو تركها، إنها أبدية الألم والآه، صرخة صمت وصمت يصرخ بلا آذان تصغي، بلا صدى يعيد الغياب وحجارة البيت العتيق. ما بعد الحرب نفس تتنفس الهواء وجعا، وتذوق الخبز علقما، وترى بعيون كان قد أغشاها الدمع وأمطرها قهرا. إذن لا تقل لي انتهت الحرب، إنها البداية التي لا تنتهي. كرمل خالد، كرمليات.